مساكم الله بالخير مشاهدينا، وحياكم الله معانا وليلة جديدة من ليالي الكويت. مساء الخير محمد. مساء النور غادة، مساكم الله بالخير مشاهدينا الكرام، وحياكم الله ويانا في حلقة جديدة لبرنامج ليالي الكويت، وهذه الليلة الجميلة تجمعنا بضيوف مميزين وأيضا مواضيع جدا مهمة إن شاء الله. واليوم على فكرة كان يوم التسامح العالمي، عسى بس مو مزعل أحد. لا والله أنا متسامح طول عمري. اي انت مبين عليك متسامح. ان شاء الله تكونون مشاهدينا اليوم بريتوا ذمتكم وسامحتوا اللي زعلانين عليه، وان شاء الله ما في زعل بين الناس كلهم، وتعيشون كذي كلكم بمحبة وخير وسعادة. واهم شيء ان انتم تتابعون احلى الليالي، ليالي الكويت. اكيد بلا شك، ومثل البداية الجميلة بالتسامح مثل ما ذكرت زميلتي غاده، نبتدي هذه حلقتنا الجميلة. واليوم عندنا ضيف ما شاء الله مميز، وأيضا مواضيعه حلوة وجميلة، وهو معالي وزير الصحة الدكتور علي العبيدي. سيكون معنا ضيف وفي محاور جدا قوية وغير عن كل مرة. إن شاء الله تساؤلاتكم كلها مأخوذة بعين الاعتبار وراح نوصلها لمعالي الدكتور علي العبيدي. أيضا موضوع ثاني مهم اللي هو مكافحة الفساد. أكيد بلا شك راح يكون معنا الأستاذ أحمد الرميحي من الهيئة العامة لمكافحة الفساد في دولة الكويت، وأيضا مواضيع مهمة وجدا قوية. والحين شو نروح؟ أنا حابة أن تاخذون فكرة عن أسبوعنا، هالأسبوع هذا منو أهم ضيوفنا وأهم فقراتنا. نخليكم مع هذا الفاصل ونرجع لكم مع معالي وزير الصحة. محمد، انا متفق معك ان اللقاء راح يكون جريء والاسئلة راح تكون جريئة. طبعا. شو الفرق بين ال stand up comedy والمهرج؟ ال stand up comedy هذا فن وايد ناس ما تقدر تسويه، في احترافية عندنا الاحترافية بالسب وخدش الحياء. مو بس نبي ننكت، مو بس ترى كل الكويتيين يعرفون. اكيد. انا مو مسؤول ان ولدك يسوي لي follow. صح. انت مسؤول عن ولدك، ولدك يروح بارني. okay، يروح بارني شو لا ي stand up. يحق لك تنتقد الناس. انت قاعد تتكلم بلسان الناس. صح. احنا نرد على الناس. صح. صح. وايد ناس ما تحب عبد اللطيف صالح. انت اصدقاء، انا قاعد احاورك بلسان الناس. عندك عقل. stand up comedy club. اسفاف وبطن. عدل؟ الملحن أنور عبد الله، المطربة شيخة العسلاوي، ما تقدر على فرقاي ما تقدر. ضيوف ليالي الكويت يوم الأربعاء. اللي عارفه عنك انك اكيله. كل ما طعم يقول حياك حياك، سألك عندنا في شيء ما تحبينه بالاكل الكويتي لازم المشاهدين يعرفون واحنا نحبه بالكويت. يعني احس اذا قلت ما احب الزبيدي كلهم بيكرهوني. انت ما شاء الله شوي متينة ولا يعني؟ بتعلم شلون اسوي الكرك اللي هو كرك المهره. عليه ضيفني على السناب شات. كل حياتك موجودة على السناب شات. يمكن فيني نقص، انا ما ادري ترى عمري ما فكرت فيها. لو انت ما قلت لي الحين ما تخافين يعني، او فجاة احد يناديك باسمك الحقيقي توهقين؟ مع احترامي لاسم مهره ولا اساميها مهره، بس اسمي وايد حلو، اسمي وايد خفيف اصلا. المهره عندها تحامل على الرجل، انا لاحظت بالموضوع. حسبي الله ونعم الوكيل. تعلمينه ريال شلون يحلق صعبة شوي. يعني الا مكياج الا رموش الا حمراء. صعبة ولا مو صعبة؟ لا مو صعبة، ما في شيء impossible ولا شيء صعب اصلا. تابعوني مع عبد الله في برنامج ليالي الكويت. الدكتور علي سعد العبيدي وزير الصحة الكويتي. حاصل على بكالوريوس طب وجراحة من الكلية الملكية للجراحين في إيرلندا، وحاصل على الماجستير في الإدارة الصحية وماجستير في الإدارة التنفيذية. تخصص في صحة الأسرة وطب العائلة. عمل مستشار لوزير الصحة عام 2008، وتولى حقيبة وزارة الصحة في عام 2012 وما زال في منصبه. مساكم الله بالخير مشاهدينا، وحياكم من جديد مع معالي وزير الصحة بدولة الكويت الدكتور علي العبيدي. مساك الله بالخير وحياك الله دكتور. الله يحييكم جميعا، اهلا وسهلا فيكم. فيك، نورتنا بليالي. الله يسلمك ونمسي بالخير مشاهدينا الاعزاء. مساك الله بالخير معالي وزير الصحة الدكتور علي العبيدي، ومنورنا حقيقة. أنا على يقين ودراية كاملة بمسؤولياتك وارتباطاتك، لكن شرفتنا اليوم وحرصت أن تكون ويانا في ليالي الكويت، فشكرا. فبداية الحديث أقول لك شكرا على وجودك ويانا اليوم في ليالي الكويت. أهلا وسهلا فيكم. بالعكس وايد أسئلة وأنت شكلك حامي محمد، يعني داش العين ما تعلى الحاجة في غادة. تفضل. بس أنا حابة دكتور أسألك شغلة ما لها علاقة صراحة بعملك الوظيفي. نعم. لكن جرى العرف أن إذا مسك دكتور وزارة الصحة دائما نشوفهم بدل. صحيح. إذا كان مو دكتور نلاقي لابس الدشداشة. صحيح. فغيرت، كسرت القاعدة. لا مو كسرتها، بس أنا بالعكس أنا لبسي الرسمي دائما بالدشداشة وغترة وعقال، حتى من برا يعني قليل ما ألبس البدل والبنطلونات. يمكن علشان أنت أكثر إدارة؟ يمكن، وأنا حبيت هذا يعني أن أكون دائما هذا اللي هو الشكل العام اللي ياخذ عليك. الله يسلمك. حياك الله، منورنا. لبس كويتي يعني بالنهاية. اكيد. أكيد. حاليك الله مع الوزير، لكن سؤالنا بالبداية خلينا ندش بالموضوع ونكسب الوقت، لان عندنا محاور وايد قوية وبنكون على مقربة من وزارة الصحة بوجودك كونك راس الهرم في وزارة الصحة. معالي وزير الصحة، في اخطاء طبية حدثت في دولة الكويت وتحديدا في المستشفيات وفي احداث كثيرة مرتنا. الى اي مدى وجود هذه الاخطاء في مستشفيات الكويت؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. يعني للأمانة هذا موضوع جدا مهم. نعم. وهذا الملف تعتبر وزارة الصحة من أهم ملفات اللي يعني تعتني وتحظى على اهتمامي بشكل مباشر. أنا باختصار أي شكوى تقدم إلى مكتبي فيها تقصير، إهمال من طبيب، من هيئة تمريضية فنية، على طول أحيل هذه الشكوى إلى الجهة القانونية في وزارة الصحة، أشكل لجنة محايدة، أتأكد من سلامة الإجراءات اللي تقوم فيها اللجنة، أتأكد من حيادية اللجنة، أتابعها بنفسي بشكل يعني مباشر في انتهائها، في التقرير اللي وصلوا له، أعرضها على اللجنة العليا، أتأكد من رفع الشفافية في نتيجة هذه اللجنة إذا تقدمت لي أي شكوى في هذا المجال، إذا كان هناك تقصير أو إهمال ادعى المواطنين من خلال خدماتنا في مستشفياتنا. السؤال ليش هذا كل الاهتمام وليش المتابعة الدقيقة مني والرقابة، وان تقول لي الحين وزير معقول انت قاعد تتابع كل لجنة وتروح تتصل على كل واحد وتتاكد ان هذه اجراءات؟ نعم اقوم بهذا كله. ما شاء الله. السبب ليش؟ لان صحة المواطن بالنسبة لي لا يستهان فيها، وهذه رسالة انا دائما احب اوصلها لاخواني جميعهم في وزارة الصحة وللشعب الكويتي، بان أنا موجود في موقعي من أجل صحة المواطن والمقيم على هذه الأرض، فصحة المواطن لا يستهان فيها، الأخطاء الطبية لا توجد فيها أي مجاملات، المدان يجب أن يعاقب، وبالفعل عاقبنا الكثير وخصمنا على كثير وفصلنا كثير وأحلنا إلى النيابة الكثير من الملفات. فاللي أقصده في النهاية نحن موجودين في مواقعنا من أجل خدمة الكويت وأهلها، من أجل رفع أن ننهض في خدماتنا الصحية، رفع مستوى الجودة، رفع ثقة المواطن اللي يحتاجها هذا اليوم، أنه يحتاج إلى بعض الثقة في بلا شك. لكن في النهاية طبعا يجب أن نعرف شنو هو الخطأ الطبي، من هو فعلا اللي يقول هذا خطأ طبي ولا مو خطأ طبي. مقارنتنا في العالم بمستوى الدول، هل احنا فعلا متعدين الناس عن أخطاء طبية؟ هل الخطأ الطبي ولدت لحظة أمس صار خطأ طبي بالكويت بس ولا هو شيء قديم؟ فبالتالي يعني كبداية أحب أبين بأن وزارة الصحة تعتبر المواطن والمريض أيا كان على حق، لحد الانتهاء من تحقيق إجراءاته، لأن هذا حق له يجب أن يؤخذ ويجب أن يصل إلى الشخص الذي يعتني ويهتم فيه، وهذا دورنا ما في شك. الأخطاء الطبية طبعا لها تعريف معروف اللي هو بذل العناية الكاملة من أجل تحقيق الشفاء للمريض دون الالتزام بالنتيجة. ما يخالف أعيدها، بذل العناية الكاملة لتحقيق الشفاء للمريض دون الوصول أو دون الالتزام بوصول النتيجة إذا لم يكن هناك تقصير أو إهمال. إذن باختصار، الإهمال والتقصير الناتج عن ممارسة الخدمات الطبية سواء كان من طبيب أو غيره، هني يعتبر هناك خطأ طبي. حلو. لكن إذا بذل الطبيب في مثل ظروفه بهذه العناية الكاملة اللي يستحقها المريض وتحصل هناك بعض النتائج غير مرضية، هني نقول احنا ممكن نحقق في هذا الموضوع، نتاكد هل هناك خطأ طبي او خطأ طبي. دكتور، الخطأ الطبي مختلف عن الإهمال. يعني الخطأ الطبي ممكن الدكتور يعني ما قصر بعمله، ما قصر، لكن مثلا تشخيص غلط، معلومة ما كانت معروفة عنده من المريض نفسه، عطاه معلومة غلط. خليني أوضح لك إياها. لكن الإهمال لا، هذا تعمد. يعني لا، في شوفي، هو التعريف عالمي هذا. وهذا التعريف يرتجع إلى قاعدتين أساسيتين، بس أنا الحين خليني أقول لك على جوابك حتى إن ما نضيع المشاهد في الموضوع. حلو. الإهمال والتقصير هو اللي يؤدي إلى خطأ طبي. هذه الفكرة الأساسية في تعريفها بالقانونية بعد، يعني هذا كتب القانون بالكويت كلها ومراجع المحاكم في القضايا اللي يشتكي فيها المرضى أو ذويهم على موضوع أخطاء طبيا، سواء في حالة وفاة أو تضرر مادي أو جسدي أو معنوي للمريض، يرجعون هل هناك تقصير أو إهمال حدث خلال علاج المريض. نعم. من خلال هذا يبين إذا كان هناك خطأ طبي أو لا يوجد خطأ طبي. القاعدة الأساسية اللي بوصلها من هذا التعريف، هناك قاعدتين أساسيتين. حلو. قاعدة شرعية وقاعدة قانونية، عشان بس أوصل الفكرة. احنا قلنا أن بذل العناية الكاملة للطبيب لتحقيق الشفاء الكامل للمريض دون الالتزام بالنتيجة. نعم. هذه مهمة. القاعدة الشرعية شو تقول؟ وإذا مرضت فهو يشفين. بلا شك. إذن حق اليقين بالتوكل على الله سبحانه وتعالى بأن الشافي هو الله، ما في روحه تعالى. ونعم بالله. يعني الإنسان ونعم بالله، طبعا ما في شك أن الإنسان في نهاية الأمر هو سبيل للوصول لنتيجة. ونعم بالله دكتور، بس كأنك يعني قاعد تشيل الحرج عن الدكاترة عشان تربط المشاهد. لا يعني أنا لازم أرد عليك على مواضيع معينة، يعني أنت كأنك بتوصلنا لمرحلة أنه ترى ما في دكتور يغلط. لا أنا ما خلتني أكمل، خليني أكمل عشان ما يضيع المشاهد في نقطتي. أنا بس النتيجة أن النتيجة لا تلتزم عليها الطبيب، لا يلتزم فيها النتيجة. حلو. الطبيب يلتزم يعني في تشافيت ولا ما تشافيت مو شغله. لا المهم انه ما قصر. لا النتيجة انك تتشافى. يعني هو مع الوزير اللي تقصده. انا لازم اتكمل عشان تفهمون الجملة، اذا ما لازم تستمعون حق الكلام. فاحنا نوصل الحين حق قاعدتين، ان الشفاء والنتيجة هي بيد الله سبحانه وتعالى، والدليل ان التعريف اساسا قاعد يقول لك لا يلتزم الطبيب يوصل النتيجة. هذا لا يعني ابدا بان الطبيب مو شرط يوصل النتيجة، أبدا مو هذا المعنى. نعم. لكن احنا قاعد نوصل حق قاعدة بأن النتيجة هي الشفاء الذي بيد الله. القاعدة الثانية القانونية موجودة في قانون مزاولة مهنة الطب. حلو. مادة رقم 13. حلو. تقول بأن لا يكون الطبيب مسؤولا، هذا القانون الكويتي بعد. نعم. لا يكون الطبيب مسؤولا عن النتيجة التي يصل إليها المريض إذا بذل العناية الكاملة في مثل ظروفه، وتكملة المادة. واضح. يعني أن أنت طبيب استشاري مختلف عن طبيب مسجل، مختلف عن طبيب تو مبتدئ. ما يصير طبيب مبتدئ نحاسبه مثل ما نحاسب طبيب الاستشاري، بلا شك، لأن هناك عنده الخبرة العالية، لازم يكون هناك عنده إمكانيات أكبر. حلو. فإذا خطأ أو قصر تقصير مو هو مستواه، ممكن يعتبر خطأ طبي، لو انه سواه اللي اقل منه ما يعتبر خطأ طبي. حلو. فاهم شنو اقصد؟ عشان تكون الصورة واضحة. فانا اوضح رسالة للاخوان المشاهدين بان الاخطاء الطبية موجودة في كل مكان، لا يعني هذا ابدا قبولها، احنا بالعكس نكافحها، نحاول قدر الامكان التصدي لها، نحاول قدر الامكان نرفع ثقة المواطن فيها، نحاول قدر الامكان ان احنا يعني نتعلم من اخطائنا، لكن في النهاية الخطأ الطبي موجود في أي مكان في العالم، دام أن هناك بشر، فمن يعمل يخطأ ومن لا يعمل لا يخطأ. لا يخطأ بلا شك. مع الوزير الدكتور علي العبيدي وزير الصحة، ما هو دور وزارة الصحة بعد وقوع الأخطاء الطبية؟ بعيدا بكل صراحة بكلمك، يعني أن ما نبي بعيدا عن تشكيل اللجان. النتيجة ما بعد تشكيل اللجان. صحيح. إيه، لان انت ما شاء الله عليك مع الوزير، وقاعد اشوف وزارة الصحة تقوم باللجان بشكل مباشر قبل اي شكوى من مواطن. نعم. هذه تحسب لكم حقيقة. نعم. لكن ما بعد تشكيل اللجان النتائج ما هي؟ إيه. لا يعني شوف، هو احنا بالنهاية لابد من اللجان. بلا شك. لا ما في شك، يعني انت الحين خلينا ناخذها بشكل مبسط حتى يفهمها المشاهد. حلو. مريض توفى او تضرر جسديا او معنويا. طيب عندنا امرين، يا اما يقدم شكوى هو او ذويه او اي احد من اقاربه، او احنا نقوم بواجبنا، ما ننتظر احد يقول لنا تعال في مشكلة. وهذا موجود عندكم صح؟ وهذا عندنا موجود في لجاننا في جميع مستشفياتنا، اللي هو لجنة المضاعفات والوفيات. فهذه اللجنة تقوم في كل المستشفيات تراجع ملفات المرضى اللي دخلوا عملية او ان تعالجوا في اسرتهم. حلو. اذا كان احد توفى يراجعون اذا كان هذا سبب الوفاة طبيعي، مضاعفات اللي هو غير عن خطأ طبي. حلو. ممكن يكون مرض بس يصير له مضاعفاته. حلو. أم أن هناك شبهة تقصير وإهمال أدى إلى خطأ معين. نعم. فهذا إذا هم اكتشفوا هذا الشيء يحيلون إلى لجنة وزارية في داخل وزارة الصحة، نشكلها عبارة عن استشاريين، أطباء، قانونيين، محايدة، لا يتبعون المنطقة الصحية، خارج المنطقة، ويعطونا نتيجتهم النهائية. كذا لجنة. بعد النتيجة تروح الى لجنة اذا كان مذنب. اي ما احنا بقول لك تروح حق لجنة عليا اسمها اللجنة العليا للتحقيقات في الوزارة. نعم. هذه لجنة فيها تقريبا اعضاء كثيرين، يمكن تقريبا 12 13 يمكن 15 ما اذكر الرقم. يرأسها حاليا، انا جددتها وحدثت طبعا هالآلية كلها، حدثتها مؤخرا تقريبا قبل 6 اشهر او اكثر. في رأسها الدكتور عبد الوهاب الفوزان المسيء بالخير، وزير صحة سابق. نعم. وفيها قانونيين من جامعة الكويت، أساتذة بالقانون مختصين في المجال الطب، القانون الطبي. حلو. حتى نتمكن من ان احنا نكون محايدين من الوزارة، عشان الوزارة تخاصم نفسها او تحقق على نفسها، فبالتالي لازم يكون عندنا جهة اخرين من طبعا باشراف من معاليكم مباشر على هذه اللجنة. هذه اللجنة هي انا مبتعد عنها تماما، ياخذون رايهم النهائي. نعم. بالنهاية يبوا لي قرارهم. حلو. وعاده ما التزم بقرارات اللجنة اذا شفت ان هي متواكبه مع الحدث اللي صاير في بالنسبة للمريض، لكن اللجنة العليا تقوم بعد ما تخلص لجنة مضاعفات واللجنة التخصصية، اللجنة العليا عاد يبدون يحطون الإدانة اللي صايرة. خل أعطيك مثال، المسائل القانونية أو الوجهات القانونية اللي يلتزم فيها الطبيب أو على الطبيب 4. حلو. هذا بالقانون، احنا ما نقدر نتعدى هالشيء هذا. بلا شك. جنائي، مدني، تأديبي، إداري. الجنائي إذا توفى المريض، المدني إذا تصاب أو إذا أصاب المريض يعني جسدي أو معنوي. نعم. تضرر نفسيا حتى ممكن يعتبر خطأ طبي. حلو. أو إنه شال كليه غلط، الكلية المفروض الثانية شال الاولى مثلا الصحيحة، تصير في كل مكان في العالم ممكن يصير اي شيء. نعم. فبالتالي احنا الحين عندنا اخطاء يعني كبيرة واخطاء ادارية تاديبيه، على حسب حجم المشكلة يكون فيها الادانه. طبعا الجنائي عادة نحول نيابة حتى تاخذ اجراها اذا ما كان هو مقدم شكوى بالقضاء، او قد يكون هناك جنائي لكن ما يتحول الى نيابة حسب قرار اللجنة العليا. عادة يكون هناك خصم مثلا على الطبيب مده 6 اشهر، يخصم من راتبه، ممكن ينزل من درجته الوظيفية من استشاري الى اختصاصي حتى انه هو يعاقب، ممكن يفصل طبيب عن مهنته. حصلت حالات فصل؟ طبعا حصلت حالات فصل، احنا فصلنا كذا طبيب يعني، بس يعني للامانة احنا ما نذكر يمكن الادانات والعقوبات بشكل مباشر واعلامي، لان ما نعتقد ان يعني هذا الدور اللي احنا المفروض نقوم فيه، احنا دورنا الاساسي نقوم فيه هو رفع ثقة المواطن، تقديم خدمات، تسهيلها للمواطنين، لكن نحب اطمنك شيء بس بالنهاية ان الاجراءات اللي نقوم فيها كلها تكون بشكل اداري قانوني صحيح، تروح فيها الى القضاء، وبالنهاية يعني القضاء هو ملاذنا الاخير اذا كان هناك اي مشكلة. طيب دكتور، يعني بعد هذا الموضوع كله واللغط اللي حصل والأخطاء الطبية، الواحد يتساءل عن جودة الطبابة عندنا بالكويت. صح. يعني وايد يقولون ان احنا رضينا بعيالنا دكاترتنا كويتيين اللي موجودين يعني والنعم فيهم، لكن بعضهم قد يكون يعني مستواه شوية يعني اقل من غيره، وهذيل للامانة موجودين في خط الدفاع الاول اللي هي المستوصفات او المراكز الصحية. صحيح. ممكن حتى يكون يعني متخرج من جامعات لك عليها، يعني ما هي جامعات قوية في العالم، ويجربون بالناس، والناس تقول لك يعني آمنا بالله ولدنا ولازم يتعلم أو بنيتنا، لكن أيضا نجيب ونستورد دكاترة من برا هم يعني ما هم أقوياء وما هم شهادات عليا وناس خبرات. أجاوبك. ليش؟ أجاوبك. أول شيء بس برجع للخطأ الطبية، بس عشان أسكر الملف الأخطاء الطبية تكون واضحة للمشاهد. انت سالتني سؤال قلت لي اخطاء طبية وحدوثها وكذا، بس احنا نرجع مرة ثانية نقول الاعداد عشان ما ننساها. Journal of Patient Safety، مجلة امريكية، في احصائياتها في دراستها في عام 2013 اثبتت ان امريكا عندهم 440 الف مريض يموت سنويا بسبب خطا طبي. بريطانيا في عام 2013 قالوا 40 ألف مريض يموت بسبب خطأ طبي. عندهم. ألمانيا في سنة 2010 دراسة أثبتت أن 17 ألف يموت بسبب خطأ طبي. بس حب أثبت وأريح بأن الخطأ الطبي موجود في كل مكان بلا شك. كلمتك الصحيحة وكلمتي الصحيحة في أن احنا يجب علينا اتباع إجراءات أكثر، يعني خلينا نقول حرصا على اننا نقلل من هذه الاخطاء، واحنا قاعدين نقوم فيها حاليا، وقاعد نتاكد ايضا من سلامه المرضى من المعايير اللي احنا قاعد ناخذ فيها اشادات من عبر منظمة الصحة العالمية. سؤالك غاده اذا تسمحي لي اجاوبه، موضوع الرعاية الصحية الاولية وايا كان مستوصفات، يعني انا اقبله وما اقبله ما يخالف، ندردش احنا ماكو شيء ضدك ولا تعجبني. لا احنا يعني اقبله لانه حق لكل مواطن انه يقول اللي يبيه، واقبله ايضا لان هذه حرية راي، كل واحد يعطي انطباع معين على تجربه معينة خذاها. انت اليوم تقولي لي هالكلام، في غيرك يقول بالعكس انا رحت حق اطباء ممتازين ويشيد فيهم وعاملوني ممتاز واعطوني الدواء الصحيح، وكانت اشادات وكانت يعني خلينا نقول يعني معالجتهم للحدث اللي انا جيت فيه بطريقة سليمة ويمكن بوقت قصير. ليش ما اقبله؟ ما اقبله لان احنا ما نوظف اي شخص، عندنا اعتمادات شهادات وبالتعاون مع التعليم العالي، والشهادات التي كلها معترف فيها، والاطباء يخوضون على اختبارات ويقومون ايضا بدورات، وغير هذا كله لدينا برامج يعني خصصنا بالرعايه الاولية، لدينا اعتراف من الكلية الملكية للجراحين البريطانية، او لطب العائلة، اسف، الكلية الملكية لطب العائلة في بريطانيا تقوم باعداد هذه الاختبارات للاطباء الكويتيين بالذات في البورد الكويتي. فاحنا الحمد لله يعني في هذا الجانب مراكزنا الرعاية الاولية تطورنا فيها للامانة هذا، وبالاضافة الى ان مو بس الاطباء دخلنا فيها عيادات تخصصية موجودة فيها، يعني بالسابق كان مجرد طبيب يعالج مريض لامر عارض صحي ياتي له يعني مفاجئ، لكن الحين لا، تروحين مركز الرعاية الصحية الاولية عشان تشوفين عيون، عشان انفذ الحنجرة، عيادة الحوامل، عيادة الاطفال، عيادات الكشف المبكر، عيادات رعاية كبار السن. فاذا احنا دخلنا هذه العيادات التخصصية من أجل تخفيف على المستشفيات ومن أجل حصول المواطن على خدمة أسرع في داخل منطقته، بالمقابل بالأطباء اللي هم نعتقد فيهم كل خير إن شاء الله وبركة، وأن احنا مطمنين على خدمتهم. وأيضا ما يمنع أن يكون هناك تقصير، عمرنا ما ادعينا الكمال والتمام، لا يوجد الكمال والتمام أبدا إلا رب العالمين، لكن ندعي ان احنا قاعدين نحاول ونشتغل ونتعب، والاخوان في وزارة الصحة من اطباء وفنيين واداريين وحتى قياديين وزارة الصحة يعملون الليل والنهار من اجل تخفيف المعاناة ومن اجل تسهيل الخدمات بلا شك. والعملية ديناميكية يعني مستمرة، فتحتاج الى حركة. قواكم الله، وايضا جهد ملموس حقيقة. لكن مع الوزير نسمع دائما في مشاريع وزارة الصحة يوجد هناك مدينة صحية ويوجد هناك مستشفى الشيخ جابر، وايضا هم بعد تاجل كذا مرة. على أرض الواقع أين هذه المشاريع؟ مشاريع وزارة الصحة بالعكس هذه أنا أعتقد أن إحنا خطينا خطوات إيجابية فيها وايد وتقدمنا إلى الأمام كثير. بدأنا يعني إحنا عندنا تقريبا بالصحة خلينا نتكلم 9 مشاريع مستشفيات، يعني بدينا يمكن في مستشفى الرازي عندنا، وعندنا مستشفى الأميري، وعندنا مستشفى الأمراض السارية، عندنا مستشفى الصباح، عندنا مستشفى الفروانية، مستشفى العدان، مستشفى الكويت للسرطان، مستشفى ابن سينا، مستشفى الطب الطبيعي. هذه 9 مستشفيات يمكن حاطينها بعد الاخوة المشاهدين. اي هذا شوف يعني قاعدين نقوم في بنيانها حاليا. 9 مستشفيات داخله في الخدمة، بعضها ينتهي 2017، بعضها 2018، بعضها 2019، يعني خلال 5 سنوات القادمة راح يزيد عدد الاسرة ما يقارب 7000 سرير، يعني مجموع الاسرة راح تكون تقريبا 12000 سرير. اللي احب اوضحه ان احنا او وقعت عقد مستشفى الرازي اللي هو اول المستشفيات اللي احنا وقعنا عقده في 2012، والحمد لله فتح سمو رئيس مجلس الوزراء في هذا العام قبل تقريبا مده وجيزة، خلص في مده 3 سنوات، والعقبه ان شاء الله جاي الاميري اللي هو اقرب واحد للانتهاء. والمبدا اللي احنا قاعدين نبدا فيه مستشفياتنا القادمة ما هو مجرد بنيان وخلاص، لا احنا بدينا في نظام جديد اللي هو نظام التصميم والبناء. والتجهيز والصيانه، يعني consortium متكامل. ما شاء الله. هذا النظام تغير وايد على خدمتنا الصحية، يعني قبل لما كنا نبني وبعدين نروح نجيب الاجهزة نتاخر مده، بعدين لما نروح نجيب الصيانة نتاخر، الحين كلها صار مجموعة متكاملة، فريق متكامل عالمي محلي عطى جوده. انا اتمنى لو تروحون مستشفى الرازي الجديد تشوفون شنو الفرق اللي قاعد اقوله عن السابق. والكوادر البشرية، الكوادر البشرية تتناسب يعني بشكل متوازي مع مشاريعنا الانشائيه، بمعنى احنا الحين عندنا تخصصات مختلفة مثل العظام، مثل القلب، مثل الكلى. عندنا تخصصات مختلفة يحتاجها المواطن في الخدمات الصحية، لذلك عندنا برامج اللي هو يسمونهم ال board الكويتي، يقومون في تحديث برامجهم بزيادة البرامج اللي التخصصات اللي يحتاجونها او تحتاجها المستشفيات للقادم. نعم. هذا رقم واحد. قاعد نزيد بعثاتنا، والامانة المجلس الخدمة المدنية يعني الاخوان في الخدمة المدنية مو مقصرين، قاعد يعطونا بعثات وزادوا بعثات الاطباء في مجال التخصص لزيادة عدد الاطباء الكويتيين في مجالات مختلفة من التخصصات حتى يعني يتناسب مع مشاريعنا القادمة. بخلاف هذا كله قاعدين نعمل منظومة صحية مع الإخوان في الإدارة الفنية في أطباء مختلف الجنسيات، كوادر جديدة تتناسب مع مشاريعنا. والهيئة التمريضيه طبعا احنا الحمد لله يعني قاعدين نجلب بين فترة وفترة كميات معينة من التمريض، لكن عندنا يعني مشكلة يمكن خفيفة في موضوع الجانب العربي، يعني احنا الجانب العربي صعوبة عليهم ان يجون الكويت خصوصا البلاد القريبة منا، فيعني دائما نروح على الفلبين والهند واندونيسيا والخلافة. وعلى فكرة ترى هذه الجنسيات اللي يفضلونها الكويتيين. يعني احنا ما ندور شيء يفضلون، احنا نفكر يشتغل. لا فعلا يعني احنا قاعد نتكلم عن منو الاشطر، منو اللي يفضله. ترى ما لها علاقة الجنسية بالشطاره. بس ايضا المدخول يعني يفرق، يعني احنا نحس ما في شك، ما في شك، يعني نحس ان رواتبهم قليله جدا، فيكون يعني الدوام ما له خلق ولا مشتهي، وملائكة الرحمة هذيل ما صاروا اسم على مسمى. ممكن اسال السؤال على الهواء؟ تفضل. كم رواتبهم؟ وش ترى؟ صارت قليله. لا الكل والله يشتكي. لا يعني هم نفسهم يشتكون، حتى الكويتيين منهم يشتكون. لا في النهاية شوفي، بالنهاية مهنة التمريض هي بصفة عامة مو مهنة جاذبة. على الرغم من الوزراء السابقين يعني الامانة واشيد فيهم كلهم حاولوا انهم يعني يعطون جاذبية لهذه المهنة، لان تدري خفاراتها صعبة ودوامها صعب واحتكاكها بالمريض بشكل مباشر صعب، فهي ما هي مهنة جاذبة، لكن احنا في الوزارة قاعدين نحاول نقرب هذه المهنة الى الخدمة. حلو. بشكل اكبر يعني. حلو. معالي وزير الصحة يعني الدكتور علي العبيدي ما شاء الله مبتسم. لا ما قلت شيء دكتور. الله يسلمك. مع الوزير سمو رئيس مجلس الوزراء. نعم. الشيخ جابر المبارك، سموه بادر ببادرة جميلة وحقيقة. نعم. تقع مسؤوليتها عليكم أنتم كوزراء وأيضا كمسؤولين في الدولة. قدم إقرار الذمة المالية. نعم. معالي وزير الصحة الدكتور علي العبيدي أول وزير في حكومة دولة الكويت يقدم كشف الذمة المالية. نعم. عدل؟ يعني عدل ومو عدل مرة ثانية. خل اقول لك افهمك اياها. طبعا انا صحيح قدمت براءه كشف الذمة المالية. اول وزير. اي اول وزير، بس اول نطلع مانشيت. انا بقول صدق معك. خل اقول لك الشغلة. شوف هو يعني يمكن عندكم بعد هيئة مكافحة الفساد يعني الاخ احمد الرميحي نمسي عليه. ف اللائحة ما ودي اخذ دوره، بس خليني اشرحها بشكل سريع. اللائحة التنفيذية ما صدرت في شهر 3 لهيئة مكافحة الفساد اعطت للقائمين الفئات القائمين في دورهم سنة كاملة. حلو. يعني انا الحين كنت موجود في مقر عملي كوزير الصحة وطلعت اللائحة التنفيذية في شهر 3، اذا انا عندي سنة كاملة من اجل تقديم الذمة المالية. حلو. فانتهى ما انتهى الوقت القانوني لي، لكن حبيت اقدم الذمة المالية تفاديا لان الوقت قاعد يمشي بسرعة. نعم. وما عندنا شيء يعني نخبيه، خلينا الواحد ليش ما يقدم ذمته المالية يخلص منها، الحمد لله يعني الامور كلها سهلة، فبالتالي خفت ان الاجراءات تكون يعني بطيئه بالنسبة لي، فانا انتهيت منها. لكن مثل، ومو من حقي اتكلم بالاسم، بس مثل وزير التجارة دكتور يوسف علي يا عقب اللائحة التنفيذية، فلي عقب اللائحة التنفيذية لازم يكمل سنة، لا شهرين، شهرين تقريبا، اي شهرين، فمدته القانونية اصغر. اللي يجيك في مقر عمله من الفئات عقب اللائحة التنفيذية فهو قدمها. نعم. كان لنا مده قانونية، لكن الحمد لله يعني هذا مو يعني مو فخر افتخر فيه امانه، هذا واجب علي يعني. لا احنا بس عشان نحدد المعلومة. نعم. اول وزير في دولة الكويت يقدم بعد سمو رئيس مجلس الوزراء. انا عندي دكتور علي بعض الاحصائيات وباعترافات ومنشطات رئيسية من وزارة الصحة نفسها، وابي اخذ منك انت يعني رايك بهذا الموضوع. يعني كطبعا وزير للصحة يقول لك عدد المصابين بالكويت 23% من عدد السكان. نسبة هشاشة العظام عندنا بالكويت عند النساء 30%، عند الرجال 20%. سنة 2014 نسبة البدانة كانت 48% نساء و36.5% رجال. ما قلت، زادت، كل شيء قاعد يزيد لين وصلت ل 50% نساء و37.5% رجال. الأطفال 50% عندهم بدانة. واخر منشط اللي فجر الدنيا 30% يعانون من الامراض النفسية، وهذه كلها انتم اللي اقريتوها وانتم اللي عملتوها كاحصاءات. نعم صح. يعني شلون شي معناته ان وين السؤال انزين؟ معناته ان وزارة الصحة ايش قاعد تسوي؟ لا مو صحيح. شلون؟ اطلاقا مو صحيح. يعني معناته انت الحين تروحين اي دولة بالعالم وتطلعين احصائياتهم في السكر، احصائياتهم في القلب، احصائياتهم في العظام، بتقولون انتم مو قاعد تشتغلون. المرض موجود. المرض موجود، لكن مهنة وزارة الصحة أول شيء يعني أنت الحين مثلا أقول لك لو أنا قلت لك الحين 10% مثلا من السمنة، يعني هذا شيء زين مثلا ولا 50 مو زين؟ لا 50 مو زين أكيد، 10 أبلعها. اي ما يخالف، أنت عندك رقم معين يحدد اللي زين مو زين، هذه الفكرة. يعني أنا أقصد في نهاية الأمر في نسبة، أنا ما أقدر أعطيك تفصيل الحين على كل واحدة بروحها لأنه ما شاء الله. لا أنا برأيك بصورة عامة، يعني أنت لما تقرأ هالمنشطات هذه وحضرتك وزير للصحة. صح، وبصراحة الارقام الاحصائيات الموجودة، احنا عندنا يعني مؤتمرات كثيرة تقام في وزارة الصحة يديرونها اطباء استشاريين ممتازين كلهم على تخصصاتها، مثلا هشاشة العظام اللي تفضلتي فيها، اللي قلتي الطب النفسي، غيره من امراض السكر. والاحصائيات لازم تكون شفافة. ما يصير شيء نخبيه، ما يصير اقول انا عندي اقل من النسبة اللي احنا المفروض تكون عندنا اياها، لان هذا واقع. والصحة مسؤولية مشتركة، مسؤولية مجتمعية، ما تقع على وزير الصحة فقط ولا على وكيلها ولا على مديرها ولا لا هي بس هي مسؤولية وزارة الصحة، مسؤولية وزارة الصحة، ولكن هي مسؤولية مشتركة. شنو نقصد فيها؟ يعني أعطيك مثال، السمنة مثال، احنا في اجراءاتنا في اتباعنا لاتخاذ اجراءات لتقليل السمنة في الكويت قائمة ممتازة، قاعدين نسوي ورشات عمل، قاعدين ندخل المدارس، قاعدين نخفض من الاملاح الموجودة في الخبز وذكرتها كذا مرة، وهذا حصلنا عليها على اشاده كبيرة من منظمة الصحة العالمية، قللنا الدهول في الاكل، وهذا كلها قاعدين نخاطب فيها تجارة ونخاطب فيها هيئة الغذاء وخلافه، قاعدين يعني نشرع امور كثيرة بقرارات وزارية تخفف من العوامل الاختطار اللي ممكن يصل فيها الانسان الى الامراض اللي تفضلتي فيها، سواء كان بالتدخين، سواء كان بسوء التغذية، سواء كانت بالرياضة والبدانه وخلافه. لكن الموضوع يحتاج ايضا الى نوع من خلينا نقول المسؤولية المشتركة، يعني الجانب الاسري له دور كبير في الطفل مثلا، المدرسة لها دور كبير في الطفل، الصحة لها دور كبير في الطفل، وهي الاولى وهي الاساس ما في شك، لكن في النهاية الارقام اللي ذكرتيها اذا كانت هي ارقام صادرة طبعا، وانا متاكد من ان معلومتها صادرة من مسؤولين وزارة الصحة، فانا متاكد هذه الارقام هذه تحظ باهتمام الاخوان، بدليل انهم اعلنوها وقاعد يحطوا لك، يمكن تذكرت الارقام بس ما قلت شنو سووا لمتفادي هذه الارقام او شنو سبل علاجهم في هذا في هشاشة العظام. الاخوان قايمين، الدكتور نادي العلي والدكتور عبد الرزاق العبيد وكذا، عندنا استشاريين ممتازين قايمين عمل جبار الامانة للقضاء على هشاشة العظام، يمكن حققوا يعني شيء ممتاز في هذا النظام. بس قاعد تزيد النسب، يعني حتى عندنا مركز دسمان اللي يعتبر من اهم المراكز لابحاث السكر، قاعد يزيد نسبه السكر عندنا، وانا اتكلم عن السكر اللي هو النوع الثاني، تدري شنو سبب الزيادة؟ انا اعطيك مثال، ما يخالف، خلينا نسولف بكل اريحية. السرطان مثلا، احنا طبعا معدلاتنا لا تكلمني دكتور عن هالامراض، لا انا اتكلم عن امراض نفس الشيء، لا مو نفس الشيء، يعني ممكن يعتبر امراض مزمنة غير معدية، يعني البدانة تجيب سكر، والسكر يجيب ضغط، والضغط يجيب كوليسترول، وبعدين يجيك القلب، وبعدين تتوفى. صح، هذه كلها انا قاعد اوصلك لا انت متشامه، انت متشامه. لا ان شاء الله كلنا تفاعل مع الوزير، بس على عجالة اذا تكرمت مع الوزير، التامين الصحي للمتقاعدين صار عليه، عندنا متقاعدين 110. نقزنا على موضوع ثاني. أيوة على عجالة ما عليه. التأمين الصحي للمتقاعدين هذا مشروع أنا أفتخر فيه للأمانة، لأنه هو مشروع تعاوني بين سلطتين. تنفيذية وتشريعية، تعاون في مجلس أعضاء مجلس الأمة وإخواننا في أيضا في الحكومة. طلع القانون وأصدرت في شهر 7 2014، وصدرنا اللائحة التنفيذية مالتها، وخاطبنا لجنة المناقصات في تأهيل الشركات، وبالفعل أهلت الشركات وقمنا اجتماعنا مع الشركات. وحطينا شروط المناقصة. يعني هذه الإجراءات ترى تطول، ها، وخطابات، تعرفون أنتم شلون تمشي الخطابات من لجنة مناقصات وزارة الصحة وخلافه. ودزينا يعني لجنة المناقصات إلى هذه شروط المناقصة، وبالفعل طرحت المناقصة وشاركوا فيها شركات 3 تقريبا أو أكثر، ما أدري شو عددهم. بالنهاية شركتين انتهوا منهم لجنة المناقصات، فتحت مظاريفهم، رجعتهم لنا لاختيار الشركة اللي هي مستوفيه الامور الفنية والمالية. بعد ما نختارها راح يعني نرجعها ان شاء الله. اي خذ سؤال بس، انا ما اقدر اعطي رقم تاريخ، تدري ليش؟ لان مو كل شيء انا املكه في وزارة الصحة، لان عندي جهات اخرى يعني تربطني، مو متحكم انت فيها، مو متحكم. يعني انا بس خل اوضح وين وصلنا. حاليا احنا عندنا لجنة المناقصه، عفوا وزارة الصحة بترسي على الفايز، بتروح لجنة المناقصات، اذا اخذت الموافقة تروح الى دوام محاسبه. نعم. بس يخلص منها يعطينا العقد نوقعه. نعم. اتمنى باكر ان شاء الله، بس عاد ان شاء الله تمشي الاجراءات. حق بس المتقاعدين ولا بس حاليا بس المتقاعدين، ونشوف التجربة شلون تنجح، وان شاء الله اذا نجحت احنا حلو. ممكن. معالي وزير الصحة الدكتور علي العبيدي، شكرا لك على تواجدك معنا في برنامج يا الكويت. كان ودنا نتسع اكثر واكثر في المحاور. ما شاء الله عليك، كما عهدناك متواضع. الله يسلمك، استغفر الله، الله يحييك، استغفر الله، شاكر لكم، الله يحفظك. طبعا متواصلين معكم مشاهدينا، وهذا اللقاء كان مع معالي وزير الصحة في دولة الكويت الدكتور علي العبيدي. نطلع فاصل، راجعين مرة ثانية. محمد، انا متفق معك ان اللقاء راح يكون جريء والاسئلة راح تكون جريئة. طبعا. شو الفرق بين ال stand-up comedy والمهرج؟ stand-up comedy هذا فن وايد ناس ما تقدر تسويه، في احترافية عندنا الاحترافية بالسب وخدش الحياء. مو بس نبي ننكت، مو بس ترى الكل الكويتيين يعرفون بعض. اكيد. انا مو مسؤول ان ولدك يسوي لي follow. صح. انت مسؤول عن ولدك، ولدك يروح بارني. okay، يروح بارني شو لا stand up. يحق لك تنتقد الناس. انت قاعد تتكلم بلسان الناس. صح. احنا نرد على الناس. صح. صح. وايد ناس ما تحب عبد اللطيف صالح. انت اصدقاء، okay، انا قاعد احاورك بلسان الناس. عندك عقل. stand-up comedy club. اسفاف مبطن. عدل؟ حياكم الله معانا من جديد مشاهدينا. ال stand-up comedy يمكن البعض يفهمها بطريقة خاطئه، والبعض يمكن ما يستوعب يعني شنو فنان واقف على ال stage وفقط يلقي هذه النكات. راح نتعرف اكثر على محمد الكاظمي احد نجوم ال stand-up comedy عندنا بالكويت من خلال هذا اللقاء اللي سواه زميلنا عبد اللطيف الصالح. نشوفه مع بعض. مساكم الله بالخير اعزائي المشاهدين بواحدة من فقرات ليالي الكويت الجريئة. مثل ما تكلمنا امس، قلت لكم امس ان راح استضيف واحد من stand-up comedians الكويتيين ونتكلم عن هذا الموضوع. اول شيء ارحب فيك اخوي محمد. اهلا فيك عبد اللطيف، وشاكرين لكم على الاستضافة الحلوة، بس استديوكم وايد برد. مشكور، ان شاء الله نركز على النقطة بالمستقبل. طبعا مثل ما ذكرت امس، ضيوفي لما يجيبهم اتهمتوني ان انا احرجهم. محمد، انا متفق معك ان اللقاء راح يكون جريء والاسئلة راح تكون جريئة. طبعا، وانت موافق على هالشيء؟ اكيد، احسن شيء الصراحة بالدنيا. نعم. اول سؤال بسالك اياه، امك قاعد تشوف اللقاء؟ ايه. زين، في حالتنا انا استضفتك في مثل هذا اللقاء ووالدتك قاعد تشوف اللقاء، طبعا انت بلغتها انك راح تطلع باللقاء، وانا استغلت هاللقاء، استغلت ان انت تبلغ مشاهدينك ووالدتك وتطرقت حق مواضيع فيها اسفاف، فيها سب وقذف واشياء يعني ما تليق فيك وبالوالده. شنو راح تكون ردة فعلك؟ والله انا ما اعتقد اني في مرة تطرقت حق الاسفاف. ما عمري غلطت علني ك stand up comedian، ك sketcher على قولتهم على الانستغرام، sketcher او كاتب نصوص. زين، ما عمري يعني دائما لما انا اكتب نص او اني انا انفذ نكتة على ال stand up comedy، حتى لو تكون مبطنه، يعني ما تسب من الاخر، ما قلت ما اسب، يعني مرات تفلت. زين، على سناب شات ممكن. عرف تفلت، شنو تفلت؟ يعني تسب؟ نعم، مو اسب directly، يعني مثلا لما انا اقول نكتة، زين، النكتة هذه ممكن خيالك انت كمستقبل النكتة تشوفها سبه، فهي اسفاف، بس لما تشوفها انت بالضبط ترى هي مو سبه. انا ما اسفاف مبطن نقول، لا مو اسفاف مبطن نهائيا. انا اقول لك ليش، لما انا اتكلم عن موضوع، انت حاضر لي stand up comedy وشايف شلون انا اتكلم، لما انا اتكلم عن موضوع، خلينا ما نخلي كاصدقاء، okay، انا قاعد احاورك بلسان الناس اللي يشوفون stand up comedy، ماكو مشكلة. الناس اللي stand up comedy دائما ما تشوف محمد الكاظمي يطلع يقول كلام، دائما مواضيعي ما تكون اجتماعية، مواضيع اب مع ولده، مواضيع ال social media وين وصلت الكويتيين، مواضيع الهبات اللي قاعد تاخذ اكثر من حيزها، مواضيع الناس اللي قاعد تطلع ومو لازم تمثلك. انت قلت ال social media وين وصلت الكويتيين، show كم ينجح من غير ال social media؟ اي ينجح بدون social media. ينجح بدون social media. زين، السؤال الثاني، تختار الاشخاص اللي يصعدون معك على المسرح؟ لا والله ما اتدخل بالموضوع، كل واحد له فرصة. okay. وانا اشوف ان الكويتيين ترى شعب دمه خفيف، واي احد عنده فرصة انه يقدر يصقل هذه الموهبة. مو هذا سؤالي، فاللي قاعد يشوف محمد الكاظمي قاعد يشوف اللي وراه، فقاعد يشوف الفريق كله، فاذا هم سبوا كأنك انت سبيت، شنو تعليقك على الموضوع؟ السب صار ب show واحد. زين، لا انا شفت اكثر من show. انت شفت صار في سب اكثر من show، انا اللي اذكره show واحد. انا من تجربه شخصية، وانا قاعد امثل الجمهور على فكرة هني، بس لكن حضرت فاقدر اقول لك هالشيء. okay، ليش قاعد تاكل show؟ ليش ما طوفت ولا show؟ انا الحين راح اقول لك اياها بالايات. انا ترى من الناس اللي احب ال stand up comedy، بس انا بالنهاية انا شاب، انا قاعد اتكلم عن الاهالي والجمهور، واحد رايح مع مرته، انتم مو قاعد تكتبون انه show مثلا plus 18 في اسفاف، فالناس قاعد تجي على ويوها مثل ما نقول. انزين، ليش يروحون اشوف الاشياء هذه؟ ليش يروحون مسرحيات؟ في اسفاف مسرحيات، قاعد اتكلم عن stand up comedy، انا مو قاعد stand up comedy. انت لما تتكلم عن stand up comedy هذا فن وايد ناس ما تقدر تسويه، وايد فن صعب انك جايك بهالسؤال، توقف قدام 1000 نفر تتكلم بروحك، ما في واحد تسطره عشان تضحك الناس، صح. ما في واحد تضغطه، صح، عشان تضحك الناس. جايك على هالنقطة، كان سؤالي شيء ثاني، انزين في احترافية بال stand up comedy في الكويت؟ والله ايه في احترافية عندنا، ومن الناس اللي اعتقد وصلوا الاحترافية بشار الجزاف واحمد الشمري، لانهم مثلوا الكويت حتى برا الكويت. لا انا ما قاعد اتكلم عن الاحترافية برا الكويت، الاحترافية بالكويت، احترافية محليه، هل هم محترفين في ال stand up comedy بالكويت؟ اذا واحد صار له من 2010 للحين شغال كل سنة، هذا يصنع من هذا، اعتقد هذه احترافية بحد ذاتها، لازم، لكن ناقصنا شيء واحد. شنو؟ stand up comedy club. stand up comedy club. الاحترافية بالسب، الاحترافية بالسب وخدش الحياء. احنا ما خدشنا حياء. يعني sorry عفوا، انا ما ادري اذا اقدر اقول كلمة ولا لا، بس يعني لما اقول هذا الشخص غبي، زين، او شنو هالغباء اللي في واحد سب جمهور منكم، سب الجمهور وهو منه ما اقدر اقول الكلمة، بس يعني قال الكلمة منو؟ انا ما قلت لك منو، ما اقدر اذكر اسامي طبعا. واحد منكم انه اخر واحد، اخر واحد انه قال كلمة على الجمهور كله، ما في اثبات. okay، شنو ماكو اثبات؟ احنا وياين، احنا مو بمحكمه، انا قاعد اقول، ما قاعد اقول لك محكمة، بس ما في اثبات. ذكرني عشان اقول لك، انا ترى صريح، انا واحد اقولها حتى لو ضدي. اكيد مو انت، انا قاعد اتكلم عن مو عني، بس قاعد اقول عامة. لكن قالت كلمة عمت على الجمهور الحاضرين. في واحد منهم في واحد اكيد لا، اكيد لا، احنا stand up comedy، انا قاعد اتكلم عن شيء. خلاص دام انت جاي عارف انه بيصير هذا الشيء، خلاص تحمل. مثل ما نقول وصف متابعين bloggers بالقطيع. من القطيع؟ اي انت تشوف انه شيء صح؟ اي انا شايف انه صح. انزين، لان انا ما احتاج احد بحياتي يعلمني شنو البس بالضبط، وشنو اسوي بالضبط، وين ما لازم اروح. فوجهة نظرك ما عندك عقل؟ يحق لك تنتقد الناس؟ اي طبعا يحق لي، وتقولها بطريقة انا شخص وفرد من هالمجتمع. انا ما قلت سبه، هذه تعتبر صبر، هي سبه تعتبر قطيع. okay، يعني منو اللي يمشي بقطيع؟ اذا قلت البشر يمشون في قطيع، اذا قلت قافله، قافله ممكن، اي قافله في مثل يقول قافله. انا قاعد اتكلم عن ناس انت تعرفهم عندنا بال social media، صح. وعنده فوق ال 40 50 الف متابع. اللي قاعد يتابع مو قطيع؟ لا، انت تشوف قطيعة. قطيعة، انا ما اقدر اسب الناس، هذه سبه لا تسب، بالنهاية. انا اشوف ان قطيعة. هذا قطيع. شغله ثانية، فلافي وادي جريفن محترفين في ال stand up comedy. طبعاً. عدل. فلافي حسب الجو العام ماله او حسب البيئة مالته قاعد يقدم فن عائلي، صح ولا لا؟ صح. ادي جريفن قاعد يقدم فن plus 18 حسب البيئة صحيح. مالته، صح ولا لا؟ صحيح. انتم عشان تكونون محترفين، والناس اللي لقبتهم انهم محترفين اوجه لهم تحية، احمد الشمري وبشار الجزاف، عشان يكونون محترفين او يسمونهم محترفين، مو لازم يتوالمون مع الجو العام مثل ما المحترفين قاعد يسوون؟ لما احنا جينا سوينا stand up comedy، ما جينا دخلنا بالعميق على طول. مهدنا الموضوع. حتى لو كان وال show اللي قلت انه صار فيه شوي اسفاف، زين، ترى المقدم اللي قال الكلام قال حق الجمهور نتكلم ولا نسكت. الجمهور قال لا تكلم. اذا الجمهور اصبح عدال عيب. خلاص، يعني اذا احنا هذا طلب من الجمهور. احنا كدولة متفتحه، اذا الناس قالوا نبي مخدرات نوزع مخدرات. انت بالنهاية يعني هم متلقين، انت تطلب. الانسان المسؤول عن هذا الشيء. okay، انا مسؤول، بس انت لما تقول لي انت تنزل بالانستغرام سكتشات، لا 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 لا، انا مو مسؤول ان ولدك يسوي لي follow. صح. انت مسؤول عن ولدك. صح. تبي تي show، انت طلبت انه يصير هذا الشيء، لا يصير. بس أنت ما قدمت فن تقارن في لي، ما دولة. تقارن لي stand up comedy show بمخدرات. عبد اللطيف، ترى مقارنتك ترى شنو؟ كاكاو وطماط مع بعض. غلط. اذا اقول لك شغله، احنا في دولة معروفين ان فيها رقابه. okay. فانا لما اروح عرض stand up comedy اكيد مراقب وما راح يصير في شيء غلط، فاخلي ولدي يروح العرض، لما يروح العرض يشوف هذا، شنو رده فعلك انت انت اللي بديت خلي ولدك الغلط. يروح بارني. okay. يروح بارني show، لا ي stand up comedy. ليش يروح لا بارني؟ ي stand up comedy. احنا بدولة يعني معروف لا، ان لأن فيها حتى رقابه. المواضيع اللي فيها تنطرح رقابة. حتى sorry، حتى المواضيع اللي تنطرح مو اصلا plus انتم ما قاعد 16. تحطون age limit. ما قاعد نحط age limit، بس ما قاعد يجونا اهال. انت ايش دراك انت تضمن انه ما راح يجي؟ لان في ناس توقف عند بوابه وتحسب، ما قاعد يدش ياهل. في يعني انت قاعد تحسبون عندكم هذا؟ اي عندنا هذا الحسبة عشان ترى في مسؤوليه، هم في مسؤولية. اكيد، اي. في حسبه، ما عندنا دش ياهل ترى. انزين، في الختام، stand up comedy فن؟ اعتقد من اصعب الفنون اللي ممكن تطبق. شو الفرق بين ال stand up comedy والمهرج؟ انا عارف، ممكن تشرح حق السادة المشاهدين؟ المهرج شخص يعتمد على، يعني شلون تنقال الكلمة؟ objects؟ مو objects، المهرج دائما يعتمد على إن اساعدك؟ خلاص اساعدك وقول ايه، المهرج يضحك الناس على نفسه، ال stand up comedy يضحك الناس مو على مواضيعه. يستخدم بس object. انت لما تصير مهرج انت ما قاعد تضحك ناس على شيء هم عايشينه، شيء اجتماعي، قاعد تضحك الناس على شيء مرئي قدامهم. انا احط خشم احمر، اطق نفسي بمطرقه، اطلع من بيت السيارة واسوي نفسي عبيط لا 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 لا، ما هذا المهرج. okay. اما لما انا اطرح موضوع اجتماعي، موضوع في بالنهاية عندي رسالة منه، يعتقد ان هذا ال stand. okay، شنو الشيء، شنو المتطلبات اللي تكون في ال stand up comedy عشان يصير ال stand up comedy ناجح او محترف؟ على عجالة، مواصفات. لا تخاف. لا تخاف، بس اللي ما اي واحد ما لا يخاف يقدر يصير تخاف، stand up comedy. اعرف شلون تدش بالنكته، اعرف شلون تطلع من النكتة. دائما ما في يصير في build up حق النكتة، يعني انك تمشي عليها على قولتهم باللغة الفنية فرشه، وبالنهاية في ال punch line اللي هو ال strike مالك. حلو. ونحاول كثر ما نقدر انه مو بس نبي ننكت، مو بس ترى الكل الكويتيين يعرفون يضحكون. اكيد اكيد. بالنهاية احنا نبي نوصل شيء. نعم. وبس. الله يعطيك العافية. في النهاية شنو تحب توجه حق الناس اللي ينتقدون فن ال stand up comedy؟ انا اقول تعالوا بعدين انتقدوا. اذا انت مو عاجبك ذوقك، ما يعني ذوقك ما يخليك تحب هذا النوع من الفن، مو شرط والله يعطيك العافية لا تي. مو شرط تحبه، هذا مو شرط تحبه، هذه قناعتك واحنا نحترم القناعة يا جماعة. حلو. والنقد البناء انا من احسن الناس اللي يرحبون فيه. اتمنى ان تكون المقابلة هذه نقد بناء بالنسبة لك. انت ماك شغل، ماك شغل انت. طيب انت قاعد تتكلم بلسان الناس. صح. احنا نرد على الناس. صح. بالنهاية اعزائي المشاهدين، هذا راي stand up comedy محمد الكاظمي، مو راي كل الناس، يعني شفنا اراء مختلفة من بعض الشباب في ال stand up comedy وال sector stand up comedy. ان شاء الله اجاباتكم كلها او اسئلتكم كلها اللي ودكم تسالونها حق الاخوان في group شنو يعني او جاز ايفنت تجاوب عليها. يعطيكم العافية، اشوفكم الاسبوع الجاي. مشاهدينا، موضوعنا وايد مهم لأنه يتكلم عن الهيئة العامة لمكافحة الفساد، ومعانا اليوم ضيف عزيز الأستاذ أحمد الرميحي الأمين العام لهذه الهيئة. مساك الله بالخير. مساك الله بالخير. حياك الله. مساك الله بالخير أستاذ أحمد، منورنا اليوم في ليالي الكويت. ودنا نسأل سؤال وتعريف بسيط حق المتلقي أو المشاهد في اللي يتابعنا في تلفزيون دولة الكويت، ما هي ماهية مكافحة الفساد أو الهيئة العامة لمكافحة الفساد. الهيئة العامة لمكافحة الفساد يا سيدي هي هيئة حكومية تمارس عملها بحيادية واستغلال تحت إشراف وزير العدل. أنشئت بموجب القانون المرسوم بالقانون رقم 24 لسنة 2012. حلو. وكان إنشائها يعني نزولا على حكم الاتفاقية الدولية لمكافحة الفساد اللي انضمت إليها دولة الكويت في 2003 وصادقت على هذه الاتفاقية في 2006. نعم. هذه الاتفاقية الحقيقة في مادتها السادسة تشير إلى أو يعني توجه الدول الأطراف الموقعة على الاتفاقية على إنشاء هيئات مستقلة لمكافحة الفساد. بناء على ذلك صدر المرسوم بالقانون رقم 24 سنة 2012 بإنشاء الهيئة. نعم، هي اسمها شوية يخرع، يعني شنو مكافحة الفساد؟ هي ترى الاسم دارج في كل دول العالم، يعني هيئة مكافحة الفساد موجودة بنفس اسم الهيئة الوطنية لمكافحة الفساد في السعودية، هيئة مكافحة الفساد في فلسطين، في الأردن، وحتى يمكن في الدول الأوروبية اللي هو يعني يسمونها ال anti corruption، مكافحة الفساد. فهو اسم دارج دوليا يعني، وبالتالي احنا يعني هذا هو الترجمة بس أهله هو يعني مو شرط أنه في اعتراف أن هناك فساد، وجودها يعني ما يعكس اعتراف، لأن إذا هي اتفاقية دولية معناته كل دول العالم مضطرة أن هي تنشئ هذه الهيئة. أغلب دول العالم منضمة لاتفاقية مكافحة الفساد، العالم المتمدن. لا حتى العالم المتمدن يعني بدليل أنك أنت لما ترجعين إلى مؤشر مدركات الفساد اللي يصدر عن منظمة الشفافية الدولية تلاقين حوالي أكثر من 174 دولة. نعم. تخضع لهذه التقييم، من ضمنها يعني الدول المتقدمة مثل السويد والنرويج طبعا هي الدول المتقدمة هي اللي تكافح الفساد. هذا صحيح، لكن أيضا من المفيد أن احنا نشير أن هذا المؤشر يعتمد على درجة 100%، يعني من يحصل على 100% هو اللي يكون يعني الفساد عنده صفر. لو رجعتي حق هذه التراتبيه ما تجدين اي دولة حتى اللي وصلت الى المرتبة الاولى ما وصلت الى 100%، فاذا هناك نسبه معينة في الفساد. طبعا احنا ما نقول في الكويت يعني انشاء هيئة مكافحة الفساد دلالة على وجود فساد، هناك فساد. نعم. يعني الفساد قد يكون عبارة عن انطباع الناس او شعور الناس بان هناك فساد، لكن لا يوجد هناك مقياس قاطع الدلالة على حجم الفساد في أي دولة. نعم. وحتى يمكن مؤشر مدركات الفساد يسمونه يعني مؤشر انطباعي، هم يسألون الناس عن انطباعهم فقط. حلو. فهو ما يعطي أرقام ما يعطي انعكاس، لا يعكس أرقام دقيقة لحجم الفساد في الدولة. بلا شك. نعم. أستاذ أحمد، قبل قليل كان معنا معالي وزير الصحة الدكتور علي العبيدي، وهو من أول وزير يعتبر قدم كشف الذمة المالية بعد سمو رئيس مجلس الوزراء الشيخ جابر المبارك، وأيضا هناك على صعيد السلطة التشريعية رئيس مجلس الأمة السيد مرزوق غانم قدم كشف الذمة المالية، وأيضا نائب رئيس مجلس الأمة أيضا قدم الذمة المالية. الآخرين من السلطتين قدموا شيء في إحصائية جديدة؟ احنا عندنا ارقام بالنسبة لمن تم حصرهم من الخاضعين لاغراء الذمة المالية، بس خليني اقول لك شيء اخوي محمد، احنا طبعا لما نتكلم عن اقرار الذمة المالية نتكلم عن من هم الخاضعون الاول لاقرار الذمة المالية. طبعا القانون اللي هو قانون انشاء الهيئة حدد الفئات الخاضعه لاقرار الذمة المالية بدءا يعني من اعلى سلطة في هرم الدولة اللي هو رئيس مجلس الوزراء والوزراء. نعم. وايضا رئيس واعضاء مجلس الامة، واعضاء رئيس واعضاء المجلس البلدي، ورئيس واعضاء المجلس الاعلى للقضاء، والقضاة واعضاء النيابة، من يشغل درجه وزير، القياديين في الدولة، الى السلطة القضائية داشه بعد. السلطة القضائية كلها داشه. نعم. اعضاء النيابة ايضا داشين، والقضاة ايضا داشين. نعم. الى مستوى مدير ادارة، يعني نقف عند حد مستوى احنا داشين، احنا ما وصلنا مدير ادارة. اذا انت واحد ان شاء الله لما تصير مدير، اذا انت واحد من يشغل احد هذه المناصب فانت خاضع لتقديم اوراق الذمة المالية، اذا انت طبعا ما تشغل احد المناصب فانت خارج. عندنا اخونا براك مدير الاستوديو، مدير الاستوديو براك. طبعا من ضمن الخاضعين ايضا اللي هم اعضاء مجالس الادارات في الشركات اللي تساهم فيها الدولة بنسبة 25% واكثر. اذا هي فقط للحكوميين، يعني ما لكم شغل بالقطاع الخاص؟ نعم. لا، ما لنا شغل في القطاع الخاص، لان احنا نتكلم عن يعني قضية الفساد على مستوى يعني للاموال العامة، في القطاع يعني الحكومي والاموال العامة، لكن احنا مثل ما قلت لك تشمل الشركات تساهم فيها الدولة بنسبة 25%، وتشمل ايضا جمعيات التعاونية والاندية والاتحادات الرياضية، كل هؤلاء اعضاء مجالس الادارات هذه الجهات، كل هؤلاء خاضعين لتقديم نعم. الذمة المالية. نعم. قدموا؟ يعني العدد كبير وضخم، هل وصلتوا الى على الاقل نص العدد؟ شوفي غاده، اللي امكن حصرهم من الخاضعين فحد تقريبا 7600 خاضع. اللي سجلوا على نظام قرار الذمة المالية عندنا في الهيئة في حدود تقريبا 67%، حوالي 5100 اللي تم تسجيلهم. حلو. اللي قدموا اقراراتهم من اللي سجلوا في حدود 2300 حاليا بنسبة 30%. طبعا في يمكن تسالين عن ليش ما تقدم الاخرين. احنا عندنا مواعيد لتقديم اقرار الذمة المالية. بالنسبة لمن كان يعني يشغل منصب او يحمل صفة من صفات الخاضعه لتقديم اقرار الذمة المالية قبل صدور لائحتنا التنفيذية في 29/3/2015 يدش على طول. هذول لهم فترة سنة كاملة، عندهم سنة، يعني من 29/3/2015 عندهم لغاية 29/3/2016. حلو. فستل عندهم، لا زال عندهم وقت يعني لتقديم اقرار الذمة المالية بالنسبة اللي لم يقدم. لكن احنا يعني ننتهز فرصة هذا اللقاء ونوجه دعوتنا لهؤلاء وللجميع بانهم يبادروا بالفعل الى تقديم اقرار الذمة المالية قبل يعني ان تنتهي المدة، خوفا من انهم يقعوا في دائرة التاثيم الجنائي، لان يعني احنا عندنا نصوص مجرمه لمن يتاخر في تقديم اقرار الذمة. حلو. ما بعد صدور اللائحة؟ بعد صدور اللائحة اي واحد نعم دخل في دائرة المخاطبين خلال هذه الفترة عنده 60 يوم. 60 يوم. يعني لو واحد عينوه مدير ادارة بعد 29/3/2015 عنده 60 يوم من تاريخ تعيينه يقدم اقرار الذمة المالية. لو تاخر عن 60 يوم. ليش وايد مستعيلين عليهم؟ يعني تو صار مدير ما يمدي يستوعب المكان اللي هو فيه ولازم يقدم. طبعا اولا هذا النص القانوني، ونعتقد ان 60 يوم اعتقد يعني فترة كافيه، لانك انت خلاص دشيت في دائرة المخاطبين، فقدم اقرارك علشان يعني على الاقل تتجاوز مع مسؤولياتك الوظيفية تكون جزء منها. طبعا اكيد اكيد. حلو. أكيد. سيد احمد رميحي، عندنا موضوع اذا مخرجنا يحط لنا على الشاشة الخط الساخن، اذا تكرم سعود الرمح بس تحطه. شنو قصته هذا الخط الساخن؟ اتصل فيكم عادي انا ولا اي واحد يقدر يتصل على هذا الخط؟ بس هذا الخط اساسا يعني في عندنا احنا call center يتعامل مع كل الاتصالات التي ترد للهيئة بشان اي استفسارات تتعلق باقرارات الذمة المالية. يعني اذا انت مقر وواجهت لك مشكلة في بيان معين مو واضح بالنسبة لك كيف تعبي هذا النموذج الخاص مثلا بممتلكاتك، ممكن تتصل على هذا الرقم وتجد هناك المساعدة اللي تمكنك انك انت تستكمل هذه اجراءاتك. ايضا هذا يعني ال call center يتعامل ايضا مع اي امر يتعلق ايضا بالبلاغات عن جرائم الفساد المالي، ممكن الواحد يعني ممكن شكاوي تيكم عن طريق نفس الرقم هذا. هو ممكن يستفسر في كيفية تقديم البلاغ، وهناك من يقدم للخدمة في الالية، لان احنا عندنا احنا في الموقع في جزء من الموقع في ما يتعلق بالخدمات الالكترونية الخاصة نعم. بالهيئة، فيها قسمين، قسم اقرار الذمة المالية وقسم البلاغات. يعني مجرد ما تدشين الموقع وتروحين لنظام اقرار الذمة المالية راح تطلع لك التعليمات واضحة في كيفية تعبئة الاقرار. واذا كنت تريدين ان تقدمين بلاغ عن جريمة فساد ممكن تروحين على البلاغات، وايضا تستقبلون يعني الشكوى او البلاغ. نعم، في نماذج معينة من مجهول. يعني احنا نقبل بلاغ من مجهول اذا كان بالفعل يعني هناك يعني وقائع تدل على يعني حساسية الموقف، تدل على ان بالفعل هذا البلاغ ممكن يكون له صدى. يعني الحين في مسؤول بالدولة بيقدم اقرار كشف الذمة المالية، في شروط معينة، مستندات معينة تطلبونها؟ احنا ما نطلب مستندات، يعني بطاقة مدنية وبس كذي؟ ولا البطاقة المدنية، هناك نموذج معين يعني صدر ضمن اللائحة التنفيذية لقانون انشاء الهيئة، هذا النموذج اللي هو في كل الخطوات الخاصة بتقديم إقرار الذمة المالية، وفي كل المراحل تتدرج من بياناتك الشخصية في البداية إلى إذا عندك أولاد قصر في ولايتك لازم تسجلهم، بعدين تدخل في ممتلكاتك العقارية وممتلكاتك المنقولة وحساباتك داخل وبرا الكويت ولا بس؟ وخارج الكويت. نعم. زين، إذا ما في مستندات ايش دراك إنه أعطاك معلومات صحيحة؟ هم هذا سؤال. احنا طبعا هذه المستندات ما نطلبها الا عندما نصل الى مرحلة فحص الاقرار. يعني هو لما اذا يعني هناك لجان حسب القانون معنية بفحص الاقرارات. يعني حلو. القانون اشار الى تشكيل 4 لجان، كل لجنة تختص بفئة معينة بمستويات معينة من الخاضعين. يعني هناك حلو. لجنة مثلا لرئيس الوزراء والوزراء واعضاء مجلس الامة، وهناك مثلا لجان للمستويات الاقل وهكذا. فاحنا عندنا 4 لجان. هذه اللجان هي المعنية، طبعا في عضويتها راح تكون مشكلة او من بعض العاملين في الهيئة، وايضا استعانه بقضاة ومستشارين من. حلو. استاذ احمد، يعني ما هو الاجراء الحقيقي والملموس، يعني مثلا اللي قاعد نشوفه على ارض الواقع في حال ان مسؤول في الدولة ما قدم كشف اقرار الذمة المالية، شنو تسوي، يعني شو تسوون له بعدين؟ يعني هل هو ملزم؟ يعني في بعدين ممكن تعاقبونه؟ اي نعم صحيح. طبعا هذا القانون ملزم لكل الخاضعين بانهم يقدموا قراراتهم، وهناك مواعيد حاسمة لتقديم هذه القرارات مثل ما قلت. واحد ما قدم، اللي ما قدم في ممكن احنا يعني ممكن يساءل جنائيا. وتصل العقوبات، يعني تبدا العقوبات من الغرامة وتصل الى الحبس 3 سنوات، يعني بحسب نوع التاخير، يعني عرفت؟ لان انا اتكلم عن تأخير في تقديم الإقرار أول مرة، التأخير في تحديث الإقرار كل 3 سنوات، التأخير في تقديم الإقرار النهائي، تقديم الإقرار بشكل ناقص بعد عندما تنتهي الخدمة، عندما تنتهي الخدمة، لأنه يقدم خلال 90 يوم إقرار ذمته النهائي. حلو. من هذه الإقرارات نستطيع أن نقارن تطور ذمته المالية ونكتشف إذا كان، وإذا هو يشتغل بتجارة يعني والله سهل عليه، يعني يسجل. احنا يسجل. زين سؤال، سجل بياناتك كلها. يسجل يعني كل 3 سنين؟ يعني هو يعني اذا هو قاعد يشتغل بتجارة ما له علاقة بوظيفته الحكومية. لا اذا هو قاعد يزيد عن خير، هو موظف حكومي ولا لا؟ هو من الخاضعين ولا مو من الخاضع؟ خلينا نقول من الخاضعين، وموظف حكومي ولديه اعمال اخرى يسجل. يعني الحين في اقرار الذمة المالية يسجل كل ممتلكاته، يعني اذا عنده شركات لازم يسجلها، اذا عنده عقارات داخل الكويت لازم يسجلها، اذا عنده حقوق انتفاع، شاليهات، يواخير، كلها لازم تتسجل، سيارات لازم تتسجل. رسالة واضحة. استاذ احمد، بالسؤال، اذا كان موجود مسؤول بالدولة ايا كان مرتبته الوظيفية، قدم اقرار كشف المالية وبعدها ما كمل وياكم، قدم سواله شيء وقدم استقالة وراح، شنو اجراءكم انتم كهيئة عامة؟ انت اول قول سواله شيء يعني شنو؟ ما ادري عاد، اي شيء يمت بالفساد. لا يعني خليني اقول لك شغله، هو اذا التزم في تقديم اقرار ذمته المالية، قدم وقاعد له سنة، الاقرار الاول خلينا نقول قدم الاقرار الاول، حلو، وبعد ذلك قدم استقالة وراح، بنشوف احنا لازم يقدم الاقرار النهائي، وطلع فيه مثلا يقدم الاقرار النهائي. حلو. راح اقارن انا اقرار الاول انا باقرار النهائي. تلحقونه بعد الاستقالة؟ اي يعني اذا مجموع اصوله كلها في نتيجة اقرار الاول تبين انه هو عنده تضخم في حساباته، بنقول له تعال كل اللي سجلته في اقرارك الاول لا يمكن ان يحقق لك هذا العائد، منين جبت الفلوس؟ منين جبت الفرق؟ هذا الهدف من الاقرار. وعلى فكرة يعني لا يفهم من تقديم اقرار الذمة المالية انه هو يعني دليل تشكيك او ادانة لذمه المقر، هي هو ممكن يكون دليل براءه ايضا ونظافه يد، لان في النهاية اذا اتضح ان انت ما تكسبت من وراء وظيفتك ولا تقاضيت رشوة مقابل عملك في القطاع الحكومي راح يبين في فحص اقرار الذمة يعني. فبالتالي راح نقول انت نظيف اليد، مشكور، جزاك الله خير. حلو. عندك أي مثلا ملاحظة حسيت أن هي والله من الأخطاء الدارجة عند من يقدم إقرار الذمة المالية، حاب أن أنت يعني تنوه عن شيء معين قبل لا نختم لقائنا، توجه كلمة معينة لمن يختص بتقديم إقرار ذمة المالية؟ نبي شيء حصري، في أحد مقبل، في بوادر، أحد مقبل؟ ما أدري أنت من قعدت وأنا حاسة ناوي نية شينة. احنا طبعا لا إن شاء الله يعني احنا خلينا نقول لك احنا يعني صدرت لائحتنا في 29/3، احنا نتكلم واحنا الآن في شهر 11، فنتكلم عن أشهر بسيطة جدا من بداية انطلاقتنا في تلقي إقرارات الذمة المالية، ولا يمكن أنك تتصور بهالفترة أننا ممكن نقوم بعملية فحص إقرارات، الناس لسه ما كملت حتى باقي إقراراتها كلها يعني. لكن من المؤكد مع الوقت حيكون هناك فحص وحيكون هناك متابعة، وبالتالي حيبين منه الشخص اللي استفاد من وظيفته بشكل غير مشروع والشخص اللي كان يعني نزيه وما استفاد شيء يعني. نعم. أستاذ أحمد، احنا نشكرك جدا لوجودك معنا، ونتمنى إن شاء الله أن الجميع يقدم إقرار ذمته المالية قبل ما تنتهي المدة، لأن المدة تختلف من شخص للثاني حسب استلامه لوظيفته الإدارية العليا طبعا. شكرا لوجودك معنا أستاذ أحمد، حياك الله. مشاهدينا، شفتوا يوم الأربعاء اللي طاف سهرة جميلة مع سفير الأغنية الخليجية عبد الله رويشد، وفيها غنى أغنية يعني صراحة تعتبر سبق من خلال عزفة على الكمان، ألا يا صبا نجد. نشوفها مع بعض ونرجع لكم بعدها. مرحبا. نجدي متى هجت من نجدي، لقد سادني أسراك وجدا على وجدي. أنا يا صبا نجدي متى هجت من نجدي، لقد سادني أسراك وجدا على وجدي. سقى الله نجدا والمقيم بأرضها. سقى الله نجدا والمقيم بأرضها. سحابا طوالا مياه من الرعد، لأنها تفرقا من الرقيق على فنن غصن النبات من الرند. ألا لا يا صبا نجد متى هجت من نجدي، بكيت كما يبكي الوليد ولم أكن. بكيت كما يبكي الوليد ولم أكن. جزوعا وأبديت الذي ما به أبدي بكل تدى، ولم يشم منا على إن الدار خيرا من البعد. لا يا صبا متى هجت من نجدي، لقد زادني مسراك وجدا على وجدي. الملحن أنور عبد الله، المطربة شيخة العسلاوي. ما تقدر على فرقاي، ما تقدر. ضيوف ليالي الكويت يوم الأربعاء. اللي عارفه عنك انك اكيله، كل ما طعم يقول حياك حياك. سألك عندنا في شيء ما تحبينه بالاكل الكويتي لازم المشاهدين يعرفون واحنا نحبه بالكويت. يعني احس اذا قلت ما احب الزبيدي كلهم بيكرهوني. انت ما شاء الله شوي متينة ولا يعني؟ بتعلم شلون اسوي الكرك اللي هو كرك المهره. علي ضيفني على السناب شات. كل حياتك موجودة على السناب شات. يمكن فيني نقص، انا ما ادري ترى عمري ما فكرت فيها. لو انت ما قلت لي الحين ما تخافين يعني او فجاة احد يناديك باسمك الحقيقي توهقين؟ مع احترامي لاسم مهره ولا اساميها مهره، بس اسمي وايد حلو، اسمي وايد خفيف اصلا. المهره عندها تحامل على رجل، انا لاحظت بالموضوع. حسبي الله ونعم الوكيل. تعلمينه ريال شلون يحلق صعبة شوي. يعني الا مكياج الا رموش الا حمراء. صعبة ولا مو صعبة؟ لا مو صعبة، ما في شيء impossible ولا شيء صعب اصلا. تابعوني مع عبد الله في برنامج ليالي الكويت. فإن شاء الله راح يكون أسبوع مليء باللقاءات الجميلة الفنية وأكيد الحوارية، فخلكم معنا في الغد إن شاء الله. أكيد الغد إن شاء الله راح يكون مع الزميل عبد الله يحيى، الفنانة والممثلة البحرينية المهرة البحرينية. وأيضا يوم الأربعاء عندنا لقاء مع الملحن الكبير أنور عبد الله طبعا، وأيضا المطربة الفنانة المطربة اللي فعلا يعني صايرة مكتسحة الساحة الشبابية، شيخة العسلاوي. نتمنى لها إن شاء الله كل التوفيق، ونشوفكم إن شاء الله في الغد، ومع السلامة. مع السلامة.